ملت الكرد درع ليبيا شباب سوري مصر لازم جميع قاسم قام شلو العربي الهلالية شباب كردي نظام موجود بالشام ما موجود سوق القامشلي حرية وبس. بشتي سرداني قلت تونسي تشيبون وبلا بود ندري وكان بيجي الوطن العربي دولتي إيه سلك باعتبار أنظمة عازبون وك مصر ليبيا سوري نرازيبونا ملت جرجيمي خواهات خويا كريم بكيجان ملت جرجيمي خوازة يك جوار رجيمة سوري بريقو لدرعة بيكفي ملت سوري يعني البر خدات خزقو أوجي دنجي خدر خينة بأنجي رجيمي نرازيمي و أحداث يقول هندري درعة تشيبون وقرتنا زاروكا وخلكي وانا إهانتا ونابو لدرعة قاوة دسبيكر ملتي كرد يعني وقت تشكي بيجي أما دبوغو أوجي دركفي ليه تشتيغو أو دسكنات رابونا ملتي دين هندري سوريد قامش له باجار السوري بتايبت كرد ليبرن وبري ظلمة قواج رجيمي ديتي وأبو قلكي انعطاف التأثير سركر سرهلدانا قامش له أدى حزر بشرا بيتر خورت جهاد الهفدو ملت ترسك هابو بير باعتبار بدون سرهلدانا دحزر وشرابو دقوت الرجيم قولك هار بيترويت عديبك وهجرجو اف شورش ناقد دسبيكي ده هاد الدرعه ويسبه عربا ناد باكل ما جاب بيتر تعديل كل ما جابك دي حفتيا بري نادجي لازقيه هاد دور بيش كرنا او جهات طبقه هذاش قبل الرجيم الواد كيش دركت وزارته اي وقت تشتك شي دافع البر علي خورده كرداد يقول انه بو تشتكي هندري السوري تمام ببيرابل. بالنسبة للثورة السورية ب 2011 لإسهام الأحزاب الكردية بهاي الثورة كان دورهم يعني هو كان في حالة خوف أو يعني تلبك ببداية الموضوع كونه ب 2004 ما حدا من السوريين يعني ما فيني أعمم الكل بس أغلب التنظيمات السياسية اللي كانت موجودة واللي كانت متخفية ما قدرت أنه تقف إلى جانب الأكراد في انتفاضتهم بال 2004 فكان هذا الشيء هذا التاريخ كان بيسبب مشكلة للأحزاب السياسية بال 2011 يعني بتخليها عائق للمشاركة الفعلية بالتظاهرات وبالعمل السياسي بال 2011. في بداية الثورة في المناطق الكردية خرجنا على أمل التغيير السريع أسوة بالدول الأخرى. أول تنظيم شبابي اللي قام بالتظاهرة ب 1/4/2011 وكان حركة شباب الانتفاضة قبلها ب 48 ساعة
اجتمعنا ببيت كرم اليوسف، اللي هو كان شاب يعني صلة وصل بين كل شباب اللي كانوا بهذا الجروب. بوقتها حددنا الأهداف والمطالب إنه شو بدنا يعني كشباب كردي وكشباب سوري. الشعار المميز الأكثر اللي كان نحن رفعناه بوقتها ب1 نيسان هو حرية وبس. ربو على سوري ده حزر رياضي بتكوناية هلدا الباج جميع قاسمه سرهدنا عولي دقام شلودي الباج جميع قاسمه المظاهرة عولي بكارو ب 3 مرحلة درباسبو يك جي بيشتي خلاص كنا خد بارو جايني البردفي دري جميع قاسمه بواه جبالي هندك اي خورتا لي قوا اجا خورد مشيان بري خدان هليلية كد يعني قال كابرسي يعني كما بري خدان باجار كما نتشم باجار يعني بري خدان هليلية برنامج ده بري خورتا داري قلت لهم بدن كي بيجين انه هندري سوري جفا كردجي بملت سوري يعني ناخذ تعديل ليبي بري خدان هليلية جبا جميع قاسمه حتى شرع منير حبيب هجمار بيترزي دويد وقتها تقدي يعني خورتا ترز دافيت ملت ترز دافيت انه با خورد سبيكر دركتن وفا تشتك نبو كأمجي نافا كفن يعني لبا شرع منير حبيب جانيز كاسيسدي سياسة خورد شو وبلكي حيصد نحصد حبهبجي لسر آلين ري ومش مشيه حتى جيا ساحة عقولاف لبوي أنا كنمبر عثمان الصبري الودري ملت هجمار كي برشيبو بلكي بسيح سر 6000 إنسان كبلكي جيا 5000 إنسان جي حكيت عن الجمعة الأولى مرت بسلام. هلا بعد ما العالم إنه شافوا ما في أي ضغوطات أمنية، كانت العالم يعني بتخاف من التظاهر، يعني ما بيخفى عليك البطش وديكتاتورية النظام. يعني ما شاء الله 17 فرع أمني، كان في هيك حالة. بعد هاي التظاهر اللي صارت ب1/4 الجمعة اللي بعدها العالم تشجعت على أنه تطلع. حفتات دوادي تنظيمات أوجي كتني كونايدي إجا بنافي خواه بلكي هنكا إنه شخور تسويق ذكر إنه تي آلي خواه هلتن في خواه بيشاندان دي جبوش إجراء هندر بدو خيا كان إنه أمن في كان قرارهم ليه تفجر تيجي في ناس سكني وشراب كاس آلي خواه بتيبت آلي حزبي وهات إنه شاب بيخو يا كرين جران هندري وجران هندري اش درفره جو اف دفري جو ليدر كيفن خلقي تيد بيت خيا كرين هو اتفاق جادي خورتاكل قوم على كردي هلن شبو على الاقل بدو خيا كرين انه فاي ملتي كرد او جي بيش قلتيها ملتي سوري دكي على كردي هاتلدان. حقيقة تأثير الأحزاب السياسية على الثورة السورية، على الحراك الثوري في المناطق الكردية كان تأثير كبير، ليس من حيث المشاركة، لكن من حيث
محاولة إجهاض هذا الحراك السياسي. الأحزاب السياسية بأغلبيتها كانت ضد هذا الحراك، يعني في أغلب الأحيان لم تكن مع أن يقوم الشباب الكردي بالتظاهر، لأنه كان هنالك تجربة مريرة مع هذا النظام في 2004. كان هنالك تخوف أن يتم الاستفراد بالشعب الكردي قبل أن تخرج المدن السورية الأخرى. بارتيان دي حفتيا حشتا دبو بارتي أوج دا كتن كولاني ملتر هن سكرتير دات كتن هنك مكتب سياسي دات كتن هنك منطقي دات كتن يعني أوجي قيادات أحزاب دات كتن واجي خدا خير أوجي كتن بر فدي دي إنه ملت دات كذا وقت بيجي بيريبر ولا خزقو خبيني ريبر جملتي هان كيري رجيم ناخذ بشكل مباشر انه نرازمينه خبده وبخبده خويا كرين انه اوجي ديمقراطيه وافجي رايا ملت وملت شيء قصدي لي دبشره تعال قال الخطا كده وخور قال لك برين وبلكي حتى ليش يقول مالي خوش رازي. نحن لنا تاريخ يعني مؤلم مع هالنظام هذا، يعني نظام ما عنده ادنى اخلاق الانسانيه، يعني فكنا دائما نتجنب. بظن النظام يعني مثل ما حكيت انه كان دائما يتجنب، ونفسنا نحن كمان الشباب كنا نتجنب انه نصطدم معه. صارت محاولات كثيره مثل اغتيال الشهيد مشعل تمو الله يرحمه، بذكرى الانتفاضه صارت هيك مناوشات. يعني الحاله الوحيده اللي صارت انه يمكن مرتين او ثلاثه بذكر انا كنت بالسجن بحلب، حكيت مع المدينه هون بالقامشلي. بوقتها كان المرحوم جديد اخلي سبيله مرحوم الشهيد مشعل، صارت وقتها اطلاق رصاص لاول مره، و بالمره الثانيه بجنازة الشهيد مشعل تمو. اتحاد تنسيقيات شباب الكرد في سوريا هو اللي كان الناطق، نحسن نقول الناطق العام باسم التنسيقيات في قامشلو، ولكنه أيضا في نهاية المطاف انتهى دوره بعد استشهاد مشعل التمو اللي خرج معظم أعضائه برا سوريا، واللي هربوا من ملاحقات النظام السوري وملاحقات الأمن السوري. طبعا كانت بداية النهاية بالنسبة لاتحاد تنسيقيات شباب الكرد في سوريا. بعد المظاهرة الأولى والثانية وبعد ما صار في 4 تنسيقيات، يعني صار في نوع من الخلاف بين الشباب، خلاف على التنظيم وعلى تحديد الناطق الرسمي وعلى الإدارة وهيك أمور معينة، على التنسيق والتنظيم أكثر شيء. طبعا من هون بلشت شوي إنه الشباب بلشوا يتحملوا مسؤولية عن حتى انقطاع المظاهرات عن بعضها يعني. وبعدها بعد ما صار في تدخل مباشر من الأحزاب الكردية، صار في مظاهرات بكل الاتجاهات يعني حزب الاتحاد الديمقراطي بيعمل مظاهرته لحاله، الأحزاب الكردية بتعمل مظاهراتها لحالها، وفي شباب كانوا مستقلين وكانوا بيرفضوا انه يطلعوا مع هدول او هدول وبينظموا مظاهراتهم لحالهم. وهذا الشيء هذا شفناه اصلا حتى بعمودة تاثرت بهالموضوع هذا يعني. كان عدد التنسيقيات من 1 صار 81 تنسيقيه بمدينه القامشلي لوحدها. يعني سرعان ما صارت يعني تتقلص او تتكسر او فينا نقول تتشعب، يعني بصير تشعب بالموضوع، بيكتروا الحركات الشبابيه. كان اسبابها كثيره، يعني السبب الرئيسي كان فيها
حسب يعني ما شفت انه دخول المال السياسي للموضوع، دخول حركات من خارج سوريا بهذا الموضوع ودعمهم وتمويلهم. مع انطلاقة الثورة السورية كان هناك 3 تيارات في الشارع الكردي في المناطق الكردية والتي باتت تعرف فيما بعد بروجافا. التيار الأول هو الشبابي، وكان منخرط تماما مع الثورة السورية بكل مبادئها وأسسها. التيار كان تيار ثاني متمثل فيما بعد بالأحزاب التقليدية الكردية اللي عرفت بالمجلس الوطني الكردي. والتيار الآخر هو تيار المحسوب على حزب الاتحاد الديمقراطي البيادي. التيار الشبابي كان منخرط تماما مع مبادئ وآليات وتفكير ومع مشروع الحراك الشبابي السوري بشكل عام. لكن هالثلاث التيارات اللي كان عم يجمعهم كان دائما او بالاحرى ذاكره الناس الموجودين بروجافا، ذاكره الكرد، كان موجود فيها احداث انتفاضه الكرديه ب 2004. فالانتفاضه الكرديه كانت عباره عن شكلت فيما ب 2011 الإطار العام للتحرك بالمناطق الكردية والتعامل مع الثورة السورية. في بداية 2012 فينا نعتبر أنه هي بداية العمل المدني في منطقة الجزيرة. أول ما بلشنا الشغل كان تقريبا بآخر 2012، يعني ببداية دخول منظمات المجتمع المدني بالمنطقة. يعني المنطقة طبعا منظمات المجتمع المدني بعد ما يصير الحرب أو ثورة أو أزمة أو أي شيء بأي بلد من البلدان، يعني هون تنطلق منظمات المجتمع المدني لتثبت دورها يعني تعبي هذا الفراغ. بعد انشاء الإدارة الذاتية توقف الحراك الثوري ليس فقط في مناطقنا لكن في عموم سوريا. توقفت المظاهرات في عموم سوريا. الإدارة الذاتية كانت إنجاز تاريخي ليس فقط للشعب الكردي، إنجاز تاريخي لكل المكونات في هذه المنطقة. كان الإدارة الذاتية حقيقة إيجابيات كثيرة، منها حالة الأمان الموجودة في المنطقة الكردية، منها أيضا حالة، رغم أننا نعيش حالة حرب لكن هناك حياة مدنية عكس المناطق الأخرى التي تحولت إلى مناطق عسكرية بالمجمل. هناك هامش من الحريات في المجال المدني. يعني أنا أعمل في منظمة مدنية، عندنا لدينا العديد من الفروع في المدن السورية الأخرى المحررة بين قوسين. طبعا هذه المنظمات فروعنا في المحافظات الأخرى لا تعمل بحرية كما نعمل نحن. لكن هنالك بعض السلبيات تتمثل في أنه لا توجد حرية صحفية كاملة. مثلا الحراك السياسي متوقف تقريبا، هنالك اقتصار على جهة سياسية دون غيرها. يعني ما أطالب به هو أن يتم تحويل الهامش الديمقراطي الموجود في الحياة المدنية والحياة الإعلامية إلى الحياة السياسية، يتم كتابة عقد اجتماعي جديد أو دستور جديد تتوافق عليه الأطراف السياسية، ويتم طرح هذا الدستور على استفتاء شعبي لتأخذ الحكومة الجديدة والدستور الجديد الشرعية الجماهيرية، ثم ننتقل إلى انتخابات يبدي فيها الشعب رأيه في من سيمثله. هذه هي نقطة الضعف للإدارة الذاتية. لكن ما زلنا متمسكين بأهدافنا وما زلنا مؤمنين بالثورة اللي بتطالب بالتغيير الجذري.